اليوم ان شاء الله غادي تقدم لكم بنتي تيغاميسو تيجي على هذا الشكل. خليكم معنا وندوزوا المقادير ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يوم جديد وفيديو جديد بحول الله. اليوم ان شاء الله بنتي غتقدم لكم تيغاميسو. ندوزوا المقادير. Alors pour le مقادير ديال التيراميسو خصنا ضروري فرomاج ديال ماسكاربون 250 غرام. لو بو جينيرالمون كاع لي بو كاع لي مارك تيكون فيهم 250 غرام. خصنا لي لونغ دو شا اولا لي بودوار هذا ديك هكا باش كديروا لي شارلوت. خصنا الكاكاو للتزيين غير التزيين فقط، فاني، سكر سنيده، 4 ديال البيضات، و القهوه يا اما كنكونوا قطرناها قبل ولا كنوجدوها بالكافي سولوبل بحال هكا غير مع الماء عادي. هذيك سريعه الذوبان مزيان. نبداو على بركه الله. اول خطوه هي غنفصلوا البيض على الصفر. ضروري البيض غنطلعوه بوحدو مع قبيصه ديال الملحه، والصفر ان شاء الله غنديروا المراحل الاخرين مع لي زانغريديون الاخرين. ملي جات بنتي وانا تنقول لها ديري لنا شي ديسير ولا جوج، حيت دارت معايا شي حويجات باقا انا عاد غنحطهم لكم، وقلت لها قبل ما تمشي ان شاء الله ديري لنا تيغاميسو، ديري لنا شي حويجه اخرى ان شاء الله. وهاد التيراميسو تيبقى واحد الديسير اللي هو ساهل. نشوفوا دابا الطريقه. وما كاينش اللي ما تيبغيش، حتى الناس اللي ما كيشربوش القهوه كياكلوه حيت ما كيجيش فيه القهوه مجهده، حيت حنا اللي كندوزيو ديك القهوه. بعد ما فرقنا البيض على الصفر، اول حاجه غنبداو بها هي نطلعوا البيض ديال البيض مع قبيصه ديال الملحه على ود ديك السفوليه كتبقى مجهده ديال البيض. علاش غنطلعوا البيض هو الاول؟ حيت ملي كنستعملوا الباطور من بعد غيكونوا سواء غنعاودوا نغسلوهم ولا لا، مي البيض ما تيبغيش يقيس حتى حاجه اخرى من غير خص الاناء يكون ناشف، وخاص كلشي يكون نقي حسينو ما يطلعش البيض. دونك غادي نطلعوا البيض بلا ما نحبسوه حتى يطلع يولي اونيج، عاد غادي نكملوا مع الصفر ديال البيض. صافي طلع البيض تاع البيض. بعد ما طلع، دابا الخطوه الثانيه هي غناخذوا داك الصفر ديال البيض اللي فرقناه قبل وغنديروا معاه. نورمالمون الناس اللي كيبغيو التيراميسو يحققوا تركو بحلاوته فيه كنديروا 4 المعالق ديال كبار ديال السنيده، مي حنا باش ما كنبغيوش الحلاوه بزاف كنديروا غير 2 معالق كبار. مزيان، واحد قد ما نقص السكر مزيان. احسن. وغنديروا شويه ديال لافاني حتى هي كتطفي ديك الغيابو ديال البيض. اول حاجه غنطلعوا 4 ديال الصفار ديال البيض مع هذوك 2 ولا 4 المعالق اختياريين ديال السنيده حتى كتولي لا كريم لونها مبدل. عاد كينسجم السكر مع البيض اللي كيطلع. عاد غنزيدوا عليه الماسكاربون ونعاودوا نخلطوا بالضرب الكهربائي، وعاد غنبقاو نزيدوا بشويه بشويه البيض ديال البيض بلا سباتول. صافي تيولي في هذا اللون هكا بحال هكا. من بعد غادي نزيدوا الماسكاربون 250 غرام ديال الفرماج. هما اصلا مختص هو في التيراميسو، راه مرسوم فيه ومكتوب فيه، وحتى لا غوسيت نورمالمون كيكونوا دايرينها كل واحد ولا غوسيت اللي كيعتمد. كاين اللي كيبغي يدخل فيه لي فروي روج، كاين اللي كيبغي يدخل فيه لا بانان، كل واحد. كاين اللي ما كيديرش كاع في القهوه، كاين اللي كيدير لي لونغ دو شا في الحليب. داكشي كيبقى اذواق. حنا غنحاول نديروا لو كلاسيك.
بعد غادي نضربو دونك بالباتور، نحاولوا نخشيو ما امكن هذاك الماسكاربون في ديك لا كريم اللي صيبنا الصفر ديال البيض مع السنيده والفاني. و اون فوا تعاود طلع اون كريم اللي غتكون دابا بلو اونكتيوز حيت فيها الماسكاربون، ديك الساعات غندوزو للمرحله فين غنزيدو البيض ديال البيض اللي طلعنا من قبل. دونك هذا هو الشكل اللي تيولي عليه الخليط من بعد ما كينسجم هذاك الماسكاربون مع الصفر البيض والسنيده. دابا ما كيبقى لنا الا نمزجو البيض غير بشويه، غنزيدوه غير قطع حيت البيض ديال البيض الا تهرس كيدير واحد السائل تحت ما كيجيش زوين، كيطيح لينا لا كريم. دونك كناخذوا مثلا هاد الكميه الاولى و كنحاولوا ندخلوها هذيك لا كريم اون لانكوربور غير بشويه لا سباتول بهذه الطريقه باش البيض ما تيتحلش ما تيتهرسش. وهذا كيخلي لا الا انسجم مزيان تيخلي لا موس غتولي دو بلوز اون بلو ليكيد، غتولي سائله اكثر كل مره غنزيدوا ليها البيض. نحاول نهزو غير داك البلون اونيج من ناخذوش داك الليكيد. دونك بالنسبه لهاد التيراميسو فيه البيض والصفر ديال البيض، دونك فيه البيض بشكل عام هو نورمالمون ممنوع على النساء الحوامل، ما كياكلوش البيض خضر. دونك بالنسبه اللي تشهاتو بوندون لا غروسيس تقدروا تعوضوا لا كريم ديال الصفر ديال البيض ديال هاد البيض اللي درنا غير بلا كريم مونطي، زعما الا شي واحد تشهاه وكانت هذيك لا كريم ليكيد مع الماسكاربون حتى هي كتجي مزيان. دابا هي لا كريم ديالنا بعد ما تمزجوا كاع العناصر، زدنا داك البيض ديال البيض كامل غير بالتدريج ودمجناه بلا سباتول، كتولي لا كريم على هذا الشكل وفيها الريحه ديال لافاني عاطي منها. دونك كنحطوها على جنب وغندوزو للتحضير ديال القهوه. سواء كنختاروا اننا نكونوا مثلا ديجا قطرناها قبل بهذيك بحال القهوه ايطاليه وكنزيدوا عليها الماء باش كنخفوها، ولا كنعمروا اناء بحال هكذا غير بالماء عادي ما بارد ما سخون، وغنضيفوا ليه الكافي سولوبل. كيبقى على حسب التركيز اللي كديروا على حسب الاذواق. انا فاش كندير بلي ساشي كندير على الاقل في هذه الكميه ديال الماء 2 ساشي ديال القهوه، حيت علاش نكثروا من القهوه لانه لي بودوا غيكونوا كثار، وقد ما كان الاناء كبير قد ما كنحتاجوا بزاف ديال البسكوي اللي غنطرومبيو في هذه القهوه، وبالتالي كيشربوا وما كتبقاش بزاف القهوه. دونك دابا انا غنزيد شويه. الناس اللي ما كيفضلوش القهوه بزاف يديروا على حسب الذوق ديالهم بهذه الطريقه، ما هو لا دافي لا والو. تيخلي القهوه تذوب. بعد ما وجدنا القهوه دابا ما كيبقى غير المونتاج، اولا نحطو هاد لي لونغ دو شا غنطرومبيوهم في القهوه، غنفرشوهم في اناء، نديرو لا كريم وغنشوفوا المراحل اونصومبل ان شاء الله. دونك غندوزو دابا للمونتاج. بغيت نقول غير على حسب القهوه درتها خفيفه معكم، ولكن حنا بما اننا كنشربوا القهوه بزاف درنا تقريبا واحد 5 المعالق وحركناهم باش كتجي ديك النسمه ديال القهوه في البسكوي. كيبقى البسكوي حلو، دونك ما يحتاج اننا نحليو القهوه اللي غنطرومبيو فيها البسكوي. غير بهذه الطريقه كيشرب شويه وكنطلعوه حيت سينو غيبدا يتهرس. دونك نقدروا نمونطيو بهذه الطريقه ولا بهذه الطريقه على حسب لا فورم ديال المول اللي عندكم. صافي وغنديروا الطبقه الاولى كامله بلي لونغ دو شا بهذه الطريقه. باش نربحوا الوقت غتشوفوا كيفاش البسكوي كيشرب بواحد الطريقه سريعه، والقهوه غينقص الحجم ديالها في الاناء بشكل سريع.
الا كنتو كتخدموا بقهوه دافيه، انا غير باش نسرع كندير هاد الطريقه. البسكوي غيبدا يتفرتت، خصنا نحيدوه قبل ما يشرب حيت سينو كيولي هشيش وكيبدا يتفرتت. كاين اللي غير كيبغي يبلو كما قلت في الحليب، ما كيبغيوش القهوه. القهوه غتجي الطيبه تاع القهوه كتجي غزاله. والحلاوه ديالو ديك القهوه مع ديك لا كريمه لا فاني والفوق داك المرورات الكاكاو حتى هي كتعطي واحد اللذه اخرى. شكرا. دونك دابا غناخذ الثاني. ومن الافضل هاد لي لونغ دو شاي يكونوا عندكم بزايد، لانه على حسب المول كنقدروا نستعملوا حتى ل 3 ديال الباكيات بحال هكا ولا 3 ونص في بعض الاحيان، وعلى حسب عاوتاني واش كنبغيو البسكوي شارب ولا لا. قد ما شرب قد ما تيكبر الحجم ديالو. دونك هما لي لونغ دو شا ولا لي بسكوي ديالنا بعد ما درناهم في القهوه وحطيناهم في المول. غادي نبداو نضيفوا لا كريم. غنضيفوا غير نصف الكميه ديال لا كريم اللي وجدت عندنا. كاين اللي كيفضل بمغرفه، كاين اللي كيفضل عاوتاني على حسب الطبيعه ديال البيض كتجي لا كريم واش جاريه ولا لا. دابا نبقاو نديرها مزيان حيت من بعد غتولي ليكيد اكثر ملي غيضاف ليها، ملي غتتمزج مع القهوه اللي غيطلق البسكوي. كنحاولوا ندرقوا باش كاع لي بسكوي يكون واصل لهم لا كريم. نقدروا نديروها بهذا الشكل في المول كبير شكل عائلي، ولا نقدروا نديروها بدي فيغين كتجي زوينه في تكون انديفيدوال حتى هي. نذوقوا بلي فريز ولا بلي فروي روج اللي عندنا ولا داكشي على حسب الاذواق. بعد ما درنا لا كوش الاولى ديال لي بسكوي طرومبي في القهوه ولا بروميير كوش ديال لا كريم، غنعاودو بنفس الطريقه نفس لي زيتاب مره اخرى. غنفسكو البسكوي هكذا. تعاودي زيدي طبقه اخرى ديال البسكوي. غنكملوا حتى نغطيو السطح ديال المول بالطبقه الثانيه ديال البسكوي، وغنعاودو نحطوا لا كريم ومن بعد غندوزو للتسيير. هو دابا اون فوا كملنا التستاف ديال لي بسكوي في المول. بالنسبه لهذا الحجم ديال المول خدا لينا 3 ديال الباكيات ونص ديال هاد المندوشات. كيكونوا هما جينيرالمون على هذا الحجم ستوندار كيما كانت لا مارك كيكونوا مستفين في الداخل. دونك استعملنا اكثر من 3 ونص ديال الباكيات. ودابا غندوزو نخويو لو ريست ديال كاع ديك لا كريم اللي بقات. وقد ما جا فازك بديك لا كريم وبديك القهوه قد ما احسن. وغنوزعوه على السطح كامل. من باب التذكير، بنتي راه تتهوى حتى هي المطبخ بحال امها، كتتهوى الحلويات وزيد على مره تصاوب شهيوات. ودابا راه شديناها دير لينا شي حويجه ولا جوج تنشكروها. صحه وراحه. يعطيك الصحه. كنبقاو بهذه الطريقه حتى كيتغطى لو غاتو كامل على هاد لو ديسير لا كريم.
ماشي مشكل الا كانوا دي زونيفورميتي، يعني كانوا واحد الطريقه اللي ما متساويينش فيها لا كريم، ولا بقات كتبان شي جهه. دو توت فاصون غادي نغطيو بالكاكاو. دونك بعد ما سالينا ايطالينا لا كريم فوق المول، بغيت نقصد انه ماشي مشكل ما تكونش يونيفورم، يعني تقدر تكون بهذا الشكل، يعني تجي فيها لا فان ديال لا سباتول، ماشي مشكل، غيتغطى هادشي بالكاكاو. دونك اللي كنا شاهدنا معاك في التمرين ديال الكوزينه، هادشي بلي زيتيكيت. بالنسبه للكاكاو، سواء كتكون ديك الصفايه الصغيره اللي كنغربلو بها هكذا الكاكاو باش ما يجيوش شي حاجه ديك غيمون حجرات كبار، ولا كاين هذا كيتاميزي لا فارين، مي حتى كنستعملوها كسوا بوغ لا فارين اللي كنبغيو نصفيوها، ولا هكا الكاكاو، وكنبقاو نوزعو وحنا كنخويو. بسم الله، بهاد الطريقه درت غير معلقه صغيره كما شفتوا. الكاكاو تيبقى على حسب الذوق، هو الا كنتو غتقدموه للناس من الافضل يدار الكاكاو حتى تكون غتقدم، حتى يكون غيتبريزونطا باش كيبقى في لونو، حيت سينو اذا دخل الثلاجه غيلصق على لا كريم وغيفزاك، عرفتي لون اخر كيكحل، كيولي بلو فونسي يعني. دونك واخا نديرو الكاكاو من بعد نقدروا نطرفوا الجناب ديال المول. صافي بهاد الطريقه حتى كيتغطى كله. زين تيبقى هاد الكاكاو حيت تيهبط شويه الحلاوه وتيجي مزيان مع لا فاني والمذاق النكهه ديال الكافي. وكما قلت تقدروا تزينوا باش ما بغيتو، كاين اللي كيبغي يزين دي فوا الا شات لكم بحال هكا البسكوي نقدروا نزوقوا به. صافي بهاد الطريقه كيكون تغطى السطح كامل ديال المول. هو خاصو يبرد على الاقل 4 سوايع قبل ما يتقدم، دونك نقدروا نغلفوه باش ندخلوه للثلاجه لمده 4 سوايع على الاقل. حنا غنخليوه ليله كامله وان شاء الله غنديروا لا ديغوستاسيون معكم ان شاء الله. ضروري يديروا ليه الفيلم باش ما يشمش الريحه ديال لي في كونجيلاتور. هو دابا خصو يدير في الكونجيلاتور، ماشي في الكونجيلاتور، غير في الثلاجه عاديه، غير في الثلاجه عاديه باش ما يشمش ريحه الماكله بصح. هو ما مزيانش يدير في الفريغو، هو اصلا خاصو يبرد غير باش كتجانس، باش كيولي داك البسكوي كيزيد يتبلل مع لا كريم، كيشرب ديك القهوه اللي تعطات ليه. بهاد الطريقه نتمنىكم بصحه وراحه ملي يبرد ان شاء الله. دابا حتى يبرد ان شاء الله ونقدموه. تيراميسو ديالنا بعد ما وجد انا خليته بات ليله في الثلاجه، غنقطعو باش تشوفوا كيجي من الداخل. تقطعيته من الجنب باش تقدي تهزيه هكاك. هانتوما كيجي تيراميسو ديالنا طبقات وجا غزال مع القهوه ومع جديد. الى عجبكم المحتوى جربوه مع عائلتكم وشاركوا مع الاصدقاء، ما تنسونيش من التشجيعات ديالكم. وبقى لي الا نضرب لكم موعد في حلقه قادمه بحول الله، ومع السلامه.